السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم عبد الخالق بن حومين في درس جديد في فورماسيون سبرينغ. اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا نشوفوا ان اكزومبل كونكري ديال لي كونترولور لي ريبوزيتوري، وغادي نحاولوا نيتيليزيو لا باز دو دوني H2. هاد لا باز دو دوني هي واحد لا باز دو دوني اللي كنيتيليزيو في لا بارتي ديفلوبمون، حيت لا بليبار دي دوني كيكونوا ستوكي اون انترن. Ça veut dire ce n'est pas en interne mais en local مع لو بروجي. ليكزومبل اللي غادي يكون عندنا واحد ليكزومبل جوست ديال واحد لا كلاس كي سابيل بيرسون باغ اكزومبل لا. هاد لا بيرسون غيكون عندها واحد لو كونترولور، حيت كيف ما كتعرفوا شاك يوتيليزاتور دونك شاك يوزر ملي كيكون كيدير لانتراكسيون مع ان بروجي سبرينغ. هنا كيكون عندنا باغ اكزومبل لابليكاسيون كي انفويي دي روكيت. دونك هنا كيكونوا دي ريكويست. لا روكيت كتمشي interpréter le contrôleur. Donc, quand on a dans la classe contrôleur, les reçoit des requêtes, par exemple, soit le get, soit le post, par exemple, soit le put. Normalement, qui a des requêtes HTTP. Mais quand je fais les requêtes HTTP, normalement, si je me rappelle bien 5. Donc, qui compte le get, qui compte le post, qui compte le delete, qui compte le put, ou qui compte l'option. Bon, هذه c'est pour la récupération des données. Normalement, هذه pour le save, هذه la convention, donc pour le stockage. Delete c'est pour la suppression et put pour l'update ou bien pour la modification. Donc, حنا l'exemple ديالنا اش غادي نديرو؟ قلنا ان utilisateur اللي غيدير l'interaction مع لو بروجي ديالنا. دونك غادي نحاولوا حنا نكريو واحد لا كلاس كي سابيل بيرسون. هاد لا كلاس كي سابيل بيرسون اش غادي يكون فيها؟ غادي يكون فيها باغ اكزومبل لايدي بريفي، غيكون عندنا لو نون اي غيكون عندنا لو برينون، جوست سا ياك. هاد لا كلاس او بيان هاد ليتيليزاتور قلنا غادي نكري واحد لا كلاس بيرسون. هاد لا كلاس بيرسون قلنا غتحتاج واحد الكونترولور، حيت نورمالمون ليتيليزاتور كيدير لا كومونيكاسيون مع لو كونترولور. دونك غادي نحاولوا نكريو واحد لو كونترولور، ان كونترولور. وهاد الكونترولور قلنا غيدير واحد لانتراكسيون ديال سوا سوبريسيون كيف ما قلنا. دونك غيجيونا دي روكيت جيت بوست ديليت اكسيتيرا. دونك اش غادي يدير؟ غيكون عندنا واحد لا كلاس اخرى كي سابيل كلاس ريبوزيتوري اون فيت اللي كدير ليا لانتراكسيون مع لا باز دو دوني. اي دونك بور فاسيليتي لي شوز غيكون عندنا هنا واحد ليتيليزاتور كيدير لانتراكسيون مع لو بروجي ديالنا. هذا سي لو بروجي سبرينغ غير باش نشرح لكم. دونك هو غيدير لانتراكسيون ديريكتومون مع الكونترولور. Donc le contrôleur est utilisé use واحد la classe qui s'appelle repository. Le repository va utiliser lui-même la classe personne باش يدير la communication مع la base de données. Donc هذه la base de données H2. Donc هذا هو لو برينسيپ ديالنا، هذا هو ليتيليزاتور ديالنا. دونك انا حاولت نشرح لكم غير اشنو غادي نديرو في التي بي. غنمشيو دابا لا بارتي براتيك، نحيد عليا الطابليت، نحيد عليا ستيلو، اي فوالا غادي نبداو بالكود. كاين دو تيب ديال الاركتيكتور اللي كيخدموا في سبرينغ. كاين utilisateur composant. Ça veut dire quoi? Ça veut dire ان في الميم دوسيي l'utilisateur كيدير ou bien le programmeur كيدير les services, كيدير les contrôleurs, كيدير les modèles chaque dossier. Par exemple هنا عندي personne غيدير هنا dossier qui s'appelle personne، وفي الدوسي غيكريي contrôleur personne contrôleur par exemple، غيكريي personne par exemple repository et personne la classe personne. يعني هذه c'est une architecture composant. Ça veut dire انه كلشي كيدار في الميم دوسي. انا ما كنبغيش هذه القضيه. دونك اش كندير انا pour chaque type كنكريي un dossier séparé. Par exemple le contrôleur كندير contrôleur. حاجه وحده خاصكم تعرفوا ان لو نون ديال لو دوسيي par convention خاصهم يكونوا toujours minuscules. دونك عندي هنا لي contrôleurs، عندي لي موديل. كاين اللي كيديرهم باغ اس ولا ماشي اس، ماشي مشكل، بحال هكا سوا باغ اكزومبل الجمع ولا ماشي مشكل. ها هو الا بديتي في الاول كلشي بلوريال، دير كلشي بلوريال اون فيت. ريبوزيتوري يعني فهمت انا باش نشرح لكم هذه، دونك ماشي مشكل. دونك قلنا اول حاجه غادي نكريو لا كلاس بيرسون. لا كلاس بيرسون غادا تكون
ستوكابل في لا باز دو دوني. غادي نشوفوا اول انوتاسيون يعني باش نغونديو لا كلاس ستوكابل او بيان يعني كتستوكا في لا باز دو دوني خاصها تكون اون اونتيتي. اونتيتي هذه سي اون انوتاسيون ديال جي بي ا. دونك اش كنقولوا جي بي ا او بيان جافا بيرسيستنس انوتيشنز اللي كتختص لينا. نو غير باش نشرح واحد الحاجه سي كو جي بي ا راها انتيغري في الاركيتكتور جي دو يو او بيان في لو موديل جي دو يو جي او او en fait. Par contre Hibernate non. Non et non. On va نشرحوا ان شاء الله شنو هي spécification etc ديال جي او par la suite. Donc باش ما نكثرش لكم الهضره pour rendre la classe stockable خاصها تكون une entité. غادي نحاول utiliser le minimum ديال les annotations possibles et à chaque fois غادي نحاول injecter d'autres annotations pour faciliter la compréhension حيت ماشي évident انكم تجيو في الكور الاولاني نبقى ناجوتي كاع les annotations. donc نبدا step by step. Pour rendre la classe stockable, donc il suffit de dire arrobas annotation ou bien entité, c'est une annotation. On va créer l'id ديالي كيف ما قلت لكم string le nom private string et le prénom. Donc لحد الآن déclaré le nom le prénom. Donc d'être le minimum possible. كي يجي string GPA اش كيقول لنا باش او بيان جي بي حيت حنا utiliser دي annotation juste ديال جي بي. Donc باش نرونديو l'id comme vrai id ديال la table, il suffit انني نعيط على واحد la notation qui s'appelle id. donc هذه كنسبيسيفي انه l'id راه l'id ديال la classe. كاينه حاجه واحده اخرى كتسابيل لا استراتيجي. دونك انا ما غاديش نحاول ندير لكم لي استراتيجي اللي كاينه يونيك كاينه اوتو اكسيتيرا مي بور نيتيليزيو لا فالور جينيري كاينه واحد لا نوتاسيون كي سابيل جينيريتد فاليو. جينيريتد فاليو نورمالمون سي بور دير ان هاد لاي دي راه جينيري سافير ا شاك فوا يعطيني اون فالور جينيري. درت واحد لو كور ديال لومبوك دونك باش يفاسيليتي عليا la création des constructeurs, etc. On va utiliser directement arrobas ou bien la notation data. La notation data des longbook qui contient normalement, qui contient les getters, les setters, etc. Donc, on va créer. Ok, no args, à باش نفورسي انه l'utilisateur يعني باش لومبوك يكري ليا le constructeur qui ne contient aucun paramètre, ça veut dire le constructeur par défaut, et all args يعني باش يكري ليا كاع les constructeurs ou bien le constructeur اللي فيهم كاع les paramètres. contrôle S. نحاول نتيستي واش لومبوك خدام بيان حيت نورمالمون هذا شي لوتي واحد اخر. donc personne p est égal à new person. Donc directement on dit .7 non. donc لومبوك ما خدامش عندي انا هنايا. donc باش نيفيتي لي غادي نحاول نجينيريهم ديريكتومون تنحاول نريغلي لو بروبليم ديال لومبوك حيت خاصني ناجوتي لو جار في لو دوسي راسين ديال اكليبس. donc نحاول نجينيري لي كيترز ديال لي كيترز directement. On va créer les constructeurs. Hop. Constructeur qui contient les paramètres. Et normalement, pour rendre la classe bin, باش نرespecter normalement la convention, خاصني ضروري créer un constructeur par défaut, ça veut dire un constructeur sans paramètres. لحد الآن حنا مزيانين. create la classe ou bien l'entité ديالي. غادي نحاول دابا نكري le contrôleur. Un contrôleur c'est une classe, simple classe qui se charge normalement de gérer les requêtes. Ça veut dire quoi de gérer les requêtes? Ça veut dire انها هي اللي كتreçoit la requête اللي كي envoyيها le client وكدير واحد le traitement يعني كيف ما كان soit ajouter في la base de données soit دير دي calculs وكتعطينا la réponse. donc غادي ندير person controller. hop. normalement هذا pour rendre la classe ou bien هاد la classe normalement هذه c'est une simple classe Java. donc باش تكون باينه ان هذا هو الكونترولر كناجوتي واحد لا نوتاسيون qui s'appelle rest controller. donc rest controller ça veut dire quoi rest controller? ça veut dire انه واحد الكونترولر qui traite les requêtes rest. ملي كندوي على rest par exemple كندوي على get post delete put etc.
دونك هذا نورمالمون دابا عندنا لا كلاس. قلنا ان نورمالمون التريتمون اللي غنديرو دون شاك كلاس هي كنديرو دي ميثود. هاد لي ميثود قلنا انهم بور ستوكي لي دوني. دونك بور ستوكي لي دوني غتخصنا واحد لوتي او بيان واحد لا كلاس اللي كدير لنا هاد الانتراكسيون مع لا باز دو دوني. واش قلنا هو لو رول ديال الريبوزيتوري. الريبوزيتوري اشنا هو ملي جا لينا سبرينغ جا بور فاسيليتي لي شوز كيف ما قلت لكم. دونك عطانا واحد الانترفاس كي سابيل جي بي ار ريبوزيتوري كي كونتيان هو واحد l'interface générique. Ça veut dire quoi générique? Ça veut dire au moment de l'exécution, ça veut dire au moment de running, qu'on a les paramètres. Donc à chaque fois qu'il adapte les paramètres, يعني qu'on a le type de la classe et le type de l'ID, هو qui adapte راسو باش يفورني ليا les méthodes soit ديال l'insertion, la modification, la suppression باش نقدر utiliser facilement. غادي ان شاء الله نشوفوا un cours détaillé à le type générique في la formation Java. Donc, عندنا personne repository قلنا c'est une interface. باش تكون هذه هي الانترفاس اللي غنيتيليزي قلنا اننا غادي نيريتيو من جي بي ريبوزيتوري. جي بي ريبوزيتوري اللي قلنا كيكونوا فيها دو تيب. نورمالمون غتكون فيها دون لا بروميير بارتي غتكون لا كلاس ديالنا دونك هي personne و لا ID غيكون long. Le type de l'ID utilise un objet, la classe, donc L majuscule, mais chez L minuscule. Donc, هنا نimportيو personne. لحد الآن دابا قدرنا أننا نريكوبيريو كاع لي ميثود اللي كتمكن لينا من نديرو لانتراكسيون مع لا باز دو دوني. نرجع هذا ريبوزيتوري باش نقولوا أن هذا سي ان ريبوزيتوري. نجيو دابا للكونترولور. لو كونترولور قلنا غنيتيليزيو واحد l'ensemble ديال لي ميثود باش نديرو لو ستوكاج ديال لي دوني. دونك اول ميثود سي بور ريكوبيري l'ensemble ديال لي بيرسون. نورمالمون سي find all نسميوها find all. اش كدير هاد لا ميثود؟ كدير لينا غتريكوبيري لينا نورمالمون لا ليست ديال لي زيتيليزاتور او بيان لا ليست ديال لي بيرسون اللي كاينين في لا باز دو دوني. دونك اش غتكون لو تيب ديال لا ريبونس؟ دونك ايفيدامون او بيان سي ايفيدون غتكون une liste. Donc Java tools, Java utile, hop, importeur, voilà. Donc غتخصنا واحد return غادي نديرها par la suite. ثاني حاجه الا بغيت ندير find by ID, ça veut dire انني نعطي l'ID ديال l'utilisateur on récupérer juste une personne. خاصكم تعرفوا انه pour chaque vérification ou bien pour chaque recherche par ID خاصنا نريكوبيريو seulement une personne. ما يمكنش لينا نريكوبيريو plusieurs personnes avec le même ID. دونك غنريكوبيري واحد. دونك find by ID واش غادي نعطي؟ غنعطي لايدي نورمالمون يعني لونغ ايدي. هوب قلنا لا ميثود او بيان لا كلاس كي سو شارج انها دير لينا الانتراكسيون مع لا باز دو دوني هي بيرسون ريبوزيتوري. نسميوها بيرسون ريبوزيتوري. دونك خاصنا نانستانسيو ان اوبجي. فوالا. وقلنا لافونتاج ديال سبرينغ كيف ما شرحت في الكور اللي فات هو انه كيدير لنا l'injection de dépendance. Ça veut dire ماشي l'utilisateur qui se charge انه يinstancier l'objet. Donc باش نانستانسيي هذا l'objet il suffit انني نعيط على واحد لا نوتاسيون qui s'appelle autowired. autowired هو انه le contrôleur ou bien le spring qui se charge انه يريكوبيري ليا واحد الانستانس ويعطيها ليا. دونك باش نيتيليزيها il suffit انني نعيط عليها ونخدم بها عادي. دونك باش نريكوبيري كاع لي زيتيليزاتور او بيان كاع لي انفو اللي كاينين في هاد لا طابل personne جي بي جا قال لنا شوفوا il suffit انكم تعيطوا على واحد لا ميثود كي سابيل find all. وهنا غندير ريتيرن. شحال ساهله شحال زوين هادشي شحال فاسيليتي لنا سبرينغ بوت هادشي. دونك هنايا لا ميم شوز. دونك this point person repository point find by ID غنعطيه لايدي. ولكن كاينه واحد الحاجه اخرى اللي خاصني نديرها هو انه الا ما كانش دونك هنا باش ناسيوري لي شوز الا ما كانش عندي اي utilisateur avec aucune personne avec هذاك لايدي اللي باسيت في البارامتر خاصني سيكوريزي لي شوز. دونك اش غندير؟ غادي نحاول لونسي واحد الاكسبسيون. دونك or else throw ça veut dire انه الا ما كانش عندي aucune personne avec هاد لايدي هذا غادي نلونسي واحد الاكسبسيون. دونك new
exception. غادي نحاول ندير personne n'existe pas par exemple un message وهنا ما تنساوش انه خاصني ندير throw exception، يعني هاد لا ميثود راها كتلونسي واحد الاكسبسيون. دابا بقات لينا واحد الحاجه بسيطه دونك اللي هي كيفاش غادي نتريتي لي روكيت. لحد الان كرييت لي ميثود كرييت كلشي، ولكن هاد لو كونترولور ما غيعرفش هادي باش يعني سافيدير اش من لين غنيكزيكوتي هاد لا ميثود واش من لين غنيكزيكوتي الاخر. دونك باش نقول ليه هادي راها جيت ولا بوست ولا كنعيط على واحد لا فونكسيون كيسابيل جيت مابينغ ياك، غنعطيو هادي هي الاولى دونك هادي سلاش. دونك الا جات سلاش صافي اكزيكوتي لي هادي، ولا نديرو حنا بيرسون سلاش بيرسون افيك اس اكزيكوتي لي هادي يعني من يكون سلاش بيرسون غيريكوبيري ليا كلشي هادو. سينو غنشوفو كيفاش نديرو فايند وان، يعني فايند وان يعني غنحاول ناجوتيو هنا باغ اكزومبل لايدي، نديرو ليه انه مثلا في البارامتر غيدير سلاش اي دي باش نريكوبيري هذا، نقول لي هاد لايدي هو هاد لايدي، غادي نعيط على واحد لا نوتاسيون اخرى كيسابيل باث فاريابل. علاش كتقول لي ان هاد لايدي اللي كاين هنا راه هو هذا اللي كاين في البارامتراج اللي كاين في لا روكيت اون فيت اللي كاين في اليو ار ال. دونك هادو سي سون لي يو ار ال اللي غنيوتيليزيو بور ديكلونشي هاد لي ميثود. دونك ملي كنلقاو سلاش بيرسون افيك اس كنديكلونشيو هاد لا ميثود، سينون الا كان عندنا سلاش بيرسون سلاش اي دي كنديكلونشيو هاد لا ميثود. دونك دابا نديماري لو بروجي ديالي. دونك بور ديماري لو بروجي كليك دروا run as spring boot up اوتوريزي. دونك لحد الان خاصكم تعرفوا انه ما غيريكوبيري ليا والو حيت باقي ما عنديش لي دون. دونك باش نفسر لكم لي شوز، دونك غادي ندير لوكالوست 80 فوالا لو بروجي كاين. غندير بيرسون دونك ما عطاني والو حيت ما كاينش لي دوني. الا درت واحد نورمالمون يعطيني اون اكسيبسيون غيقول لي بيرسون نيكزيست با. فهمتوا بيرسون نيكزيست با حيت انا لحد الان ما عنديش دي دوني. فوالا لا ليست تري بيان. دونك باش ناجوتي لي دوني غادي نمشي للمين، قلنا كنيتيليزيو لا ميثود h2. دونك غادي نحاول اجوتي دي دوني اللي نقدر ندير بهم لي تيست. دونك هنا كنيتيليزيو واحد الحاجه اللي كيسميو لي بين بور انيسياليزي لا باز دو دوني. نحاول اريتي لو بروجي وغادي نيتيليزيو لي كوموند لاين رانر. ça veut dire quoi هاد لي كوموند لاين رانر؟ ça veut dire واحد لونسوم ديال لي لين اللي كان اكزيكوتيهم au moment ديال لا كرياسيون او بيان لو لونسمون ديال لو بروجي. هذا كيكون سو فورم ديال بين. غادي نحاولوا ان شاء الله نشوفوا اشنا هما لي بين. دونك بور l'initialisation ديال لو بروجي il suffit اننا اجوتيو quelques par exemple initialisation ou bien init database h2 وغادي نعطيو لو ريبوزيتوري بيرسون ريبوزيتوري. علاش كنعطيو ريبوزيتوري؟ حيت قلنا هو اللي كيدير لنا لانتراكسيون مع لا باز دو دوني. دونك بيرسون ريبوزيتوري بيرسون ريبوزيتوري. الكور غيكون شويه طويل دونك اجوتيو البين. دونك هنا بالنسبه للبين كيكون جافا سبرينغ فريم ورك كونتكست انوتاسيون، اي بالنسبه للكوموند لاينر حتى هو كيكون اورك بوين سبرينغ وهذا. دونك هنا اش غادي ريتورنيو؟ غنريتورنيو واحد لونسوم ديال لي زاكس هوب اللي غيكونوا فيها دي لين يعني باش نستوكيو لي دوني. دونك بيرسون ريبوزيتوري. دونك بور انسيري واحد لا لين في لا باز دو دوني كنعيطوا على لا ميثود كي سابيل سيف وكنعطيوها لوبجي بيرسون. دونك حنا غنحاولوا انستونسيو لوبجي الاولاني بيرسون، انستونسيو لوبجي الثاني الثالث. دونك هنا غيكون عندنا باغ اكزومبل 1 عبد الخالق 1 بن حومي 1. هنا كاين مشكل دونك غنديرو لونغ بارس لونغ غنعطيوها 1. نحاول نكوبي لا ميم شوز. دونك هنا سوف كو هنا غنديرو 2 3 يعني قلنا انه كيكون اي دي 2 3. لحد الان ما جينيريتش لاي دي، مي سي جوست باش
نوريكم ليكزامبل. لحد الان عندي 3 لين في لا باز دوني. دونك ماتنون خاصني منين نريكوبيريو لي دوني خاصو يعطيني لوبجي عامر، يعني ما يعطينيش سولمون دي كروشي فيد بحال هكاك، يعني خاصو ريكوبيري ليا لي دوني. نعيطو على لي بيرسون. Vous voyez maintenant récupérer ليا كاع لي دوني اللي كاينين في لا باز اشت. الا درت مثلا هنا سلاش 1 غيعطيني سولمون الاولاني، درت 2 غيعطيني الثاني، درت 3 غيعطيني سولمون لو troisième. مي الا درت باغ اكزومبل لو 4 غيعطيني اون اكسيبسيون personne n'existe pas. دونك لحد الان حنا غادي مزيان. كرينا لا كلاس personne contrôleur juste pour la récupération des données, soit pour la récupération de toutes les données qui existent dans la base, soit pour juste récupérer une seule personne avec l'ID. Mais maintenant, on va dire une classe ou bien une fonction pour la modification ou bien pour l'ajout d'une personne. باش نديرو l'ajout عندنا واحد la méthode qui s'appelle save, اللي déjà intégrée في GPA اللي كنutiliser pour le stockage ديال un objet في la base de données. Donc غادي ندير personne, يعني le type de retour qui compte personne, save personne. Donc باش نستوكي une personne خاصني ندوزو في les paramètres. Donc this.repository.save personne. لحد الان انا درت ليه ستوكاج. خاصني ندير ريتور حيت عندي غنغوتورني بيرسون سكي ايفيدون. هادي باش نقول انها كدوز بالبوست كاينه واحد لا ميثود كي سابيلو بوست مابينغ ياك، ولكن غيكون عندي واحد الحاجه اللي كنتمنى انكم تكونوا درتوا التساؤل فيها. نتمنى دونك غندير بيرسون افيك اس، يعني اي سلاش بيرسون. هادي كاين ديفيرونس ما بين هادي وهادي، هادي راها جيت وهذا راه بوست. الحاجه هو انه هاد البيرسون كيفاش غادي نريكوبيري ولا كيفاش غادي نونفويي. نورمالمون باش نونفويي هاد لا بيرسون خاصو يدوز فياش في البادي. هذا دوزناه في اليو ار ال، هذا غيدوز في البادي. دونك هنا باش ندوز لا بيرسون لي دوني في البادي غادي ندير ريكويست. عندي واحد لا نوطاسيون كي سابيل ريكويست بادي، يعني كنقول لي ان هاد ليوتيليزاتور راه غادي ندوزو في غندوزو في البادي اون فيت. دونك نحاول نريكوبيري، ندير 2 نريكوبيري هذا لو 4 ما كاينش. دونك انا pour tester les requêtes كنutiliser واحد لوتي كي سابيل بوستمان اللي ديجا درت ليه هنايا l'introduction في لا فورماسيون نود جي اس. غادي نتسناه يديماري. نكريو بوست اليو ار ال سلاش بيرسون، نشوف واش كريناها مزيان. فوالا قلنا البادي رو انه غيكون سو فورمات جيين. نريكوبيريو هذا اوب نديرو 4 and 4 send et voilà récupérer. دونك هنا ملي غندير 4 كتلاحظوا انه كاين، مي الا درت 5 دابا 5 غنلقى اون ايرور كوم كوا بيرسون نيكزيست با. دابا انا سيادي ما باغيش utiliser par exemple le post pour la création etc, mais باغي ندير la modification. Bon, باش نديرو la modification غنutiliser par exemple l'update. حنا غنابديتيو par exemple je sais pas updater juste le nom ou bien updater l'objet كامل نديرو l'update. Donc نفس الحاجه كنديرو واحد لا فونكسيون par exemple update personne. كنباسيو لو personne يعني le nouveau personne la nouvelle personne et كنباسيو لايدي، يعني هذا هو لوبجي جديد واشنا هو البيرسون اللي يعني هذا هو البيرسون الجديد وهذا لايدي. اش غادي ندير؟ غادي نحاولوا نقلبوا، يعني هنا غنديروا ابديت اور سيف، يعني ما نديروش غير ابديت، ما نديروا ابديت اور سيف بور فاسيليتي لي شوز باش نشرح لكم اشنا هي بور ابديت اور سيف. دونك غنديروا واحد ريتيرن وغنعيطوا على هاد ديس بوين ريبوزيتوري كيف ما العاده فايند باي اي دي، يعني غادي نقلب عليه
باياش بلايدي. يقدر يكون لايدي عندي غلط، يعني الا كان لايدي اكزيست غندير واحد الماب. هاد الماب غناخد فيه واحد لوبجي كيسابيل لو بيرسون، يعني هو لو بيرسون اللي عندي، وغندير واحد لونسومبل ديال لي تريتمون. اول حاجه هو هاد بيرسون بوين سيت نو اش كيساوي داك بيرسون بوين جيت نو. يعني باش ما ندوخكمش غندير هنا اكس وهنا اكس. دونك هاد لوبجي اللي ريكوبيريت غنشد انا هذا وغنحط لو نو اللي كاين تما غنحطوه x point set prénom personne point get prénom. Voilà. Mais il ما كانش عندي or else get إلا ما كانش عندي اش غادي ندير؟ غادي ندير هذاك الشيء اللي غندير. غادي ندير نيو بوك سافو هاد سافو دير غنشد هاد لا بيرسون اللي كاينه وغنعطيها لايدي القديم، وغنعيط على هاد ديس بوين ريبوزيتوري هاد بيرسون بوين ريبوزيتوري ديس بوين بيرسون بوين هادي هذا بوين سيف، ولا غندير ريتيرن ديريكتومون. return person repository point save x. دونك اشنو درت انا هنايا؟ شديت هاد لا بيرسون درت ابديت اور سيف، سافو دير انني غنفيريفي الا كان هي هذيك ما كانش غادي نانسيري في لاباس. دونك شديت هاد لايدي اللي باسي في البارامتر، درت لا فيريفيكاسيون، الا لقيتو غادي نشد هاد لوبجي اللي لقيت في لاباج دو دوني وغنموديفيه وغنعاود نستوكيه. الا ما لقيتوش غنشد هاد البيرسون غنعطيه هاد لايدي وغادي نانسيري في لاباج دو دوني. دونك هنا قلنا بور لا موديفيكاسيون كان ايتيليزيو بوت دونك مابينغ. هنايا غادي نعطيو حتى هو سلاش بيرسون افيك اس سلاش لايدي. هنا قلنا هذا غيكون هو الفاريابل دونك باس فاريابل، وهذا غيكون في البادي دونك ريكويست بادي. نتيستيو هاد لا ميثود. دونك غنجيو لهنايا غنيتيليزيو ماتنون بوت. هنايا غنعطيو لوبجي كات يعني لايدي كات، وغنديرو هنايا عبد الخالق كات موديفي، وهنا غنديرو كات نورمالمون غيموديفي ليا غير الكات، يعني هذا اللي كاين. فوالا ملي غنجي لهنا غندير كات غنلقاو انه تموديفي، ملي غندير 5 راه ما كاينش. دابا غادي نحاول نشد هذا وندير هنا 5 ونباسي ليه هاد لوبجي دو 6 باغ اكزومبل. ما غيستوكيش ليا 6، ما غيستوكي ليا 5. هانتوما شوفوا 5، وغنجي لهنا غنقلب دابا على 5 غنلقاه ديجا ستوكا في لاباج دو دوني. نحاول نموديفيه هويا حيت لقينا انه كاين ايرور. نديرو هنا 5 هنا 5 هوب تموديفيا ليا نورمالمون دابا 5 و 5. جيسبر انكم تكونوا فهمتوا. بور لا سوبريسيون باش نسوبريميو كاينه قلنا ديليت، دونك غندير فويد باغ اكزومبل ديليت بيرسون. اش غنعطيو نورمالمون غا لايدي دونك لونغ اي دي باش تفهموا غا الفيلوزوفي كيفاش كتخدم، يعني كتبقاو تفكروا بحال هكا. غنعيط على لوبجي بيرسون ريبوزيتوري بوين ديليت تو سامبلومون نباسي ليه لايدي ديليت باي اي دي نورمال. وهنا كاينه واحد لا فونكسيون كي سابيل ديليت او بيان انوتاسيون ديليت مابينغ. غنعطيها باغ اكزومبل حتى هي بيرسون ونعطيوها لايدي. هذا غيكون باس فاريابل كيف ما الاولاني، يعني كيف ما فايند باي اي دي. هوب دابا نقدر نسوبريم. اول ان كاين
4 ما كاينش حيت اشاك فوا كيدير ليا لا رينيسياليزاسيون، يعني داكشي علاش. دونك 3 كاين، انا غادي نحاول نسوبريميه، غندير 3، غادي نجي لديليت ساند void ما ريكوبيرا والو، اش سوبريميت 3. دونك ملي غنجي دابا ل 3 ما غنلقاهش، دونك غنلقى 2 مازال. ملي غنجي لهنا غنسوبريمي 2، هوب ساند ما غنلقاهش. دونك فوالا سوبريسيون سا مارش. جيسبر انكم تكونوا فهمتوا. دونك لحد الان utilisينا واحد لو كونترولور pour faire la réaction مع la base ou bien la communication مع la base de données en utilisant un contrôleur et une base de données H2. جيسبر انكم تكونوا فهمتوا. الكور كان طويل شويه مي نتمنى انكم المهم عندي هو انكم تكونوا فهمتوا. الا ما فهمتوش خلوا لي كيسيون في لي كومونتير باش نعاود نشرح. فوالا نهايه الدرس، ما تنساوناش بالدعاء، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.